يا خرابي، ده الكلب جاي علينا، هنعمل ايه دلوقتي يا كتكوت؟ مش عارف، هي مامتنا كده اتأخرت علينا. سو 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 هو هو هو. الله، ده في كتاكيت جميلة نفسي أكلها. هم هم، تعالوا يا كتاكيت. سو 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 سو، حرام عليك، سيبنا لمامتنا، حرام عليك ما تاكلناش. هو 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 هو. ده أنا عاوز أكل كتير أوي وأملى بطني، ده أنا جعان جدا. ايه ده؟ هي الكتاكيت بتاعتي راحت فين؟ يا خبر، ولادي حبوباتي راحوا فين يا ترى؟ اكيد الكلب المجرم اللي في المزرعه ده هو اللي اخد ولادي. لما اروح اشوف، والله لو كان هو اخد معاه موقف كبير قوي. هو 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 هو. سيبنا بقى، حرام عليك، سيبنا، ربنا يخليك. ايه ده؟ انت خدت ولادي يا كلب يا مجرم؟ ايوه خدت ولادك. في حاجه انا عاوز اكلهم وان شاء الله احل بيكي انت كمان. ده ما اسموش كلام ابدا، ان انت تاخد ولادي كده وعاوز تاكلهم يا مجرم. ما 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 ازيك يا بارا يا طيوبه، عامله ايه؟ الحمد لله كويسه يا حمار يا غبي، انت عامل ايه؟ مالك كده زعلان ليه؟ شفت يا بارا يا طيبه، الكلب اخد ولاد الفرخه الكتاكيت الصغيرين اللي فقستهم امبارح وعاوز ياكلهم، ويعين الفرخه المسكينه عمال تتحايل عليه وهو مش سائل فيه حال، براس خالته لا ياكلهم. هو كده دايما كلب غبي وعاوز ياكل كل الاكل. والنبي يا بقره يا طيبه، روحي انجدي الفرخه وقفي معاها، يمكن تقدري تمنع الشر ده. حاضر، انا هروح احاول معاه. ما ما هو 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 هو. ايه اللي جايبك هنا يا بقرة؟ عاوزة ايه؟ بقولك سيب الكتاكيت جنبهم. ايوه، والنبي قوليله سيب ولادي. سيبهم، خليهم يروحوا مع امهم. وانت مالك يا بقرة يا تخينة؟ ده انت مالية علينا المزرعة. سيب ولاد الفرخة يمشوا معاها، حرام عليك، انت دايما كده مجرم. انا مجرم يا بقرة يا تخينة؟ يلي واخدة كل المكان في المزرعة، ده انت بقرة سمينة اوي وبتاكلي كل الاكل في المزرعة، وانا بحب اكل الكتاكيت الصغيرة زي ما انت بتاكلي الحشيش كله في المزرعة. انا باكل الحشيش كله؟ انا سمينه كده علشان فيا كل الخيرات، وبضخ لبن واولادي بيشربوا والناس كلها بتشرب اللبن مني، وبيطلعوا مني جبنه وسمن. ده انت بقرة سمينة، امشي من هنا، مالكيش دعوه. اكلي كده مش هينفع غير ان انا اضربك بجناحاتي علشان انت كلب حمار. يلا خد خد. اه يا راسي، خد خد خد. سيو سيو سيو، برافو عليك يا ماما، اضربيه كمان، خد على راسك، خد. يلا يا ولاد بسرعة نمشي من هنا. يا خبر، دول مشوا. منك لله يا بقرة يا سمينة، المشيت في كل المزرعة وقلت عنك ان انت بقرة تخينة، ما بقاش انا الكلب مشاكس. ما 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 مالك يا بقرة؟ بتعيطي كده ليه؟ الدنيا مش مستاهلة أبدا. معلش، أصل أنا زعلانة شوية. مين اللي زعلك يا بقرة؟ احكيلي، مفيش حاجة مستاهلة. الموضوع الزعل ده ممكن يأثر عليكي وما ترجعيش تضخي اللبن، والناس مش هتستفاد منك، وممكن يذبحوكي وياكلوكي بدل مدام انت مش بتجيبي لبن ولا سمن ولا جبنة. اعمل ايه؟ ما انا اتعرضت النهارده لموقف بايخ جدا، الكلب الكلوب كان عاوز ياكل الكتاكيت، ولما اتدخلت قال ان انا بقرة سمينة وانا عاوز اخس علشان انا بقرة سمينة. ازاي تقولي كده يا بقرة؟ دي حاجة ربنا خلقك بيها، المفروض ما تزعليش ابدا علشان انت جميلة وفيكي كل الخيرات الحلوة. مش كل الناس شايفاني كده يا خروف، انت علشان طيبة يا خروف فبتقولي علي كده. ما تعيطيش ابدا، انا هروح اتكلم معاه واشوف الموضوع ده.